السلام عليكم، معكم يونس من كندا. دونك هذه تقريبا 20 سنة وأنا عايش في كندا. كنت عايش في تقريبا 3 الولايات. مانيتوبا في الويست كنديان. سي une province anglophone. عشت aussi في نيو برانزويك وفي مونكتون، وكنعيش دابا في كيبيك في مونريال دونك بليزيور اني. دونك بالنسبة للناس اللي عندهم واحد المشروع تاع الهجرة لكيبيك أو كندا، يعني لي زوت بروفانس كنديان، غنعطيكم واحد نصائح بيان سور اللي غتنفعكم قبل ما تهاجروا هنايا. دونك أولا الناس اللي مثلا لي كادر في المغرب، كو سوا الناس كلهم لي كادر، يعني بلا ما نخصص، يعني منهم المهندسين، منهم les cadres au niveau des domaines de logistique, les achats, architectes, etc. Ça veut dire هادوك الناس إلا كانوا خدامين فوق 10,000 درهم وعندهم بيان سور واحد العمل اللي هو ستابل او شبه ستابل، لان لا ستابيليتي ما بقاتش مع لا موندياليزاسيون. هادوك الناس الا كانت الزوجه ديالهم مزوجين، يعني والزوجه ديالهم كتشد تقريبا واحد 3000 ولا 4000 درهم والراجل كيشد 10000 درهم، كنظن بالنسبه لهادوك الناس الا كان السن ديالهم تجاوز 30 عام ما عندهم يجيو يديروا هنايا، يعني باش يعاودوا كلشي على زيرو سي ديفيسيل، غتمحنوا. العيشة في كندا صعيبة، سورتو الجو. La plupart تاع les immigrants maghrébins sont en dépression. كاين لي الظروف بيان سور ما سمحاتش ليه يرجع، لان صعيبة الرجوع الا بقينا هنا بزاف تاع السنوات، كتولي كومون دي tu es pris par le système، فهمتي؟ دونك هذا هو اللي صعيب، يعني سيف ذو حدين، يعني كتجي كاين واحد لي زافونتاج واحد لي زانكونفينيون، وكل ما دوزتي هنا السنين كتر كل ما tu es pris par le système et le retour c'est impossible، فهمتي؟ دونك لهذا خص الواحد قبل ما يجي خصو يفكر مزيان. وكما قلت لكم الناس اللي هما سون دي كادر او ماروك اللي خدامين الحمد لله مزيان وعايشين مزيان حدا عائلاتهم وداك الشيء، من الاحسن كما كتكونوا سمعتوا من دوطخ ايميغرون اللي دخلوا عاودوا رجعوا، وهو من الاحسن تبقاو في البلاد، لان البلاد كوميم فيها بزاف تاع لي زافونتاج. واخا غتقولوا لي القرايه الدراري وداك الشيء، واخا هنا الدراري غيتعلموا تاني حوايج اخرين اللي ما غتكونش مصلحتكم كوالدين. كاينه بزاف تاع هذيك لا ليبرتي، حتى الدراري الصغار عندهم بزاف. ومهم راه فهمتوني اش بغيت نقول بلا ما ندخل لكم في لي ديتاي. دونك هادو بالنسبه للناس لي كادر، انا كنظن الا كانوا فايتين 30 سنه ما عندهم ما يجيو يديروا هنايا. الا كانت عندهم هذيك 24 25 وعندهم واحد لوبجيكتيف تاع يجي هو والمدام، ولا مثلا اذا كان باقي مثلا ما مجوش لواحد باغي يجي لراسو، اسو مومون لا يقد يجي، ولكن خصو يدير في راسو بانه النهار اللي يجي يحط رجليه هنا في الايروبور، يعني النهار اللي خصو يبدا يبروغرامي لو روتور ديالو للمغرب. يعني النهار اللي كتحط رجليك خصك تبدا تبروغرامي. علاش؟ لان الا جيتي وبقيتي غادي في لو سيستيم غيوقع عليك بحال اللي وقع بزاف تاع لي زيميغرون، وهو في الاخير كيبقاو مساكن. يعني واخا الظروف يعني ماشي من ناحيه العمل، هنا العمل كاين، الخدمه موجوده، غا هنايا سميتو لا كاليتي دو في ما كايناش. لا كاليتي ماشي بحال في المغرب. المغرب واخا الناس كيجدوا قل، كتلقى المهم السبت والحد كيمشيو يخرجوا، كيمشيو عند لا فامي، كيمشيو مثلا يخرجوا شويه من المدينه، كيمشيو للمدن اللي قراب. يعني كوميم كاينه واحد لافي. هنايا لا، هنا عندنا واحد لا روتين اللي هي صعيبه، وسورتو ديفير سي تري تري ديفيسيل. دوك لي 6 موا سي تري تري ديفيسيل. بالنسبه قلت لكم الناس اللي مثلا تحت من 30 عام وباغيين يجيو، خصو يكون عندهم ان بروغرام اللي هو بيان ديفيني. شنو هو البروغرام؟ وهو
يجي الواحد يكون عارف اش باغي يدير كوم بروغرام، يعني يدخل يقلب في لي سيت تاع مثلا تاع اش او سي تاع لونيفرسيتي دو مونريال اكسيتيرا، ياخد كلشي لي زانفورماسيون. الا كان مثلا باغي يجي يدير اون ميتريز سي ميو باش يرجع للمغرب افيك اون ميتريز سي ميو. دونك من الاحسن الواحد يجي يلا يحط رجليه هنايا يبدا يقرا هذاك يدير لا ميتريز ديالو. او ميم طون يكون عندك البري بورس، سورتو الا كان عندك الا جاو واحد الكوبل و مثلا ولدو هنايا، سورتو ملي كتكون عندك ان اونفون اللي تزاد هنايا، كيكون عندك الحق مثلا ا دو كور تو اي كونسيديري ا طون بلان، يعني عندك الحق لي بري بورس تقيد غير في دو كور. الوغ كو نورمالمون واحد لما كانش عنده دري صغير اللي يلا تزاد ولا هذا، خصو ياخد 4 تاع لي كور باش يكون ادميسيبل لي بري بورس، فهمتي؟ دونك سي سا ا دو كور، يعني تقد المدام تاخد دو كور باش يكون عندك لي بري بورس اللي يعطوك واحد لا بارتي تاع لا بورس اللي هي مزيانه اللي ما غترجعهاش، واحد لا بارتي اللي هي بري اللي غترجعها على لا فان دو تي زيتود. دونك هذيك هي احسن استراتيجي، يعني الواحد يجي منها يستافد مزيان من لو سيستيم. وهنايا لو سيستيم خص تستافد من القرايه، ما كايناش شي حاجه اخرى، القرايه هي الحاجه الوحيده اللي مزيانه في كندا. دونك تو سو كي فورماسيون سي تري تري بيان، الواحد يستافد من هذاك الشيء. ولا كان مثلا جا الواحد قل من 30 عام يقد بيان سور يريح هذيك 3 سنين على من بعد يدفع لا سيتويانتي بوغ افوار لا ناسيوناليتي، ويكون عنده ديك الساعه استفد من القرايه، ربح ان غون ديبلوم، او ميم طون عاش واحد التجربه اخرى وشاف الحياه هنايا. دونك اللي غتعطيه واحد النظره قريبه لا رياليتي. ومن بعد بيان سور الى جا لو مومون باش يرجع الواحد كيكون ربح ديبلوم، ربح لا ناسيوناليتي، ويكون ما ضيعش الوقت بزاف. ومن الاحسن الواحد يكون عارف هادشي في الاول، لان الا ما كنتيش عارف هادشي في الاول اش يوقع من بعد تقد تبدا تخدم وتدخل في لي ديت، تدخل في لي كارت دو كريدي، تدخل مثلا من بعد كاع ان بري هيبوتيكير وداك الشيء. دونك من بعد كتولي شويه صعيبه باش يعني باش تسمح في هادشي كله وتدخل المغرب. دونك من الاحسن الواحد يجي ويقرا يدير فورماسيون اللي مزيانه، بحال كنهضر على لي كادر في المغرب اللي عندهم مثلا باك بلس 4 و 5 كانوا خدامين مزيان في المغرب وبغاو زعما كوميم يجيو لهاد التجربه هادي في كندا. دونك سا بالنسبه للناس اللي قاريين اللي عندهم ان باك بلس 4 بلس 5 في شي دومين اللي هو تري تري اون دوموند في المغرب، كانوا خدامين مزيانين. بيان سور هادوك الناس اللي عندهم التاريخ ولا جغرافيا ولا هادوك جو بونس من الاحسن يجيو هنا يديروا شي فورماسيون هي براتيك، يعني تم بعد نهضر لكم على هادوك لي فورماسيون اللي هنايا اللي الناس كيخدموا بهم. وهادوك بيان سور ما يمكنش يرجعوا للمغرب، لان عندك لا ليسونس في التاريخ ولا الجغرافيا ولا في الشريعه الاسلاميه ولا عندك ما توكلكش الخبز هذاك الشيء في العالم بيسري، فهمتي؟ دونك من الاحسن خصك دير اون فورماسيون اللي كتلاق توالم هذا العصر اللي حنا عايشين فيه au niveau de la demande تاع لي زوفر دومبلوا. دونك بالنسبه للناس اللي خدامين ب5000 درهم اي موان وعندهم مثلا كوم فورماسيون تكوين مهني ولا ديبلوم باك بلس 2 مثلا اون جينيرال، هادوك الناس مزيان يجيو لهنايا، سورتو الا كان عندهم مثلا يعني لوغ بارون باقيين في لا شارج ديالهم همايا كيعاونوا والديهم. يعني 5000 درهم في المغرب ما غتقدكش، ما غتقدك لا انت لا اون كوبل لا باش تعاون العائله. هاد الكاتيجوري تاع هاد لي بيرسون هادو اللي عندهم باك بلس 2 وخدامين في المغرب 3000 4000 5000 درهم، هادوك مازال مزيانه ليهم ليميغراسيون. يجيو سورتو الواحد اللي جا مجوز سي ميو، احسن من يكون سيليباتير بيان سور. وإلا الواحد ما عندوش لو شوا يعني بيان سور بوحدو يتوكل على الله، ولكن الاحسن الواحد يكون مجوج، لان كيتعاونوا جوج تاع الناس كيكريو ابارتمون داكشي كتجي ساهله القضيه.
لي زابارتمون هنا ما غاليينش بزاف. بالنسبه لهذوك الناس غيديروا دي فورماسيون. هنايا كاين دي فورماسيون اللي هما بروفيسيونيل، ce qu'on appelle les DEP, diplôme d'études professionnelles, ou bien il y a aussi attestation d'études collégiales, AEC. Donc بهذوك لي ديبلوم الواحد يمكن يخدم مزيان، يعني كتكون فورماسيون تاع 10 موا 18 موا كتاخذ هذاك لو ديبلوم. و بيان سور كون tu travailles très très bien، كتخدم كاع احسن من واحد عنده ميتريز وداك الشيء. حنا في كندا les diplômes universitaires ne sont pas vraiment en demande، يعني باش تكون معاكم واقعيين ماشي بحال في الدول العالم الثالث اللي يسال ليهم لي ديبلوم كبار وداك الشيء. هنايا قد يكون واحد مثلا كيخدم غير بلومبيي وقاري ديك لا فورماسيون تاع بلومبيي اللي ما عرفت شحال من شهر، ما 8 شهور ولا ما 9 شهور، يعني كيقد تقريبا شي $70,000. وواحد غيمشي يقرا مثلا انجينيور ولا هذا غيبدا بشي $45,000. يعني ما عندهمش هما ديك القضيه بحال في الافريك. مثلا انجينيور خصو يتخلص اكثر من واحد بلومبيي، ولا انجينيور اكثر من تريسيان، ولا نو. هنا سي لو كونترير. هنايا بلومبي قد يوصل كاع حتى $50 الساعه، $60 الساعه. الناس اللي كيسوقوا الكاميوات الكبار راه كيخدموا تقريبا $70 الساعه الفوق، كيمشيو لي زيتازوني وهذا من كندا لي زيتازوني داكشي. هادوك راه كيدخلوا زباب تاع الفلوس، تقريبا حتى $120,000 العام. دونك يعني كيوصل تقريبا ديريكتور تاع البنكه ولا هذا يلاه كيشد $100,000 ولا. دونك هنايا ما كاينش هنا كيخلصوك الخدمه ديالك، ولكن الخدمه اللي هما لي جوب بروفيسيونيل هما اللي فيهم الفلوس مانيوال جو فو دير. دونك بالنسبه لهاد المساله هذه، بالنسبه للناس 5000 درهم اي موان، هادوك من الاحسن يجيو هنايا ويقدروا كاع يديروا يعني شركات ديالهم يديروا لك لا فورماسيون. يعني ملي يجيو يتقيدوا في دي فورماسيون تاع سكون ابل لي دي او بي ديبلوم ديتود بروفيسيونيل، ou bien les AEC attestation d'études collégiales. كاينين بيان سور هنايا في مونريال بزاف تاع المدارس. الواحد يجي يكون عارف اش باغي يدير، يجي يتقيد ويبدا لا فورماسيون ان شاء الله، ياخذ لو ديبلوم ديالو ويخدم ويقدر كاع يدير الشركه ديالو الصغيره. داكشي اللي مانيوال فيه الفلوس بزاف، فيه الفلوس مزيان، والواحد ميم يعاون والديه ويقد كاع يبدا يشري ابارتمون في المغرب وداكشي الا كان مثلا كيفكر يدخل المغرب من بعد. دونك هادوك الناس انا جو بو لور كونسيي دو فينير ايسي، لان 5000 في المغرب ما عندها ما دير ليك. وهنايا بوتيتر tu vas trouver mieux. المغرب واخا الجو قاصح وداكشي، الناس اللي كيكونوا قارين بزاف وكيكونوا شادين كانوا ديجا خدموا في دي بوست اللي هما دو ريسبونسابيلتي في المغرب، ملي كيجيو هنا كيعاودوا ازيرو وكتجيهم القضيه صعيبه. دونك من الاحسن هذوك الناس ما يجيوش، ما يضيعوش الوقت ديالهم، ما يسمحوش المسائل ديالهم في الخدامي ديالهم باش يجيو يعاودوا كلشي ازيرو. دونك ذكرت لكم بالنسبه للناس القاريين اللي عندهم لي ديبلوم universitaire au niveau supérieur، الناس اللي عندهم لي ديبلوم صغار. وكاين بيان سور احسن حاجه هذوك الناس اللي كيجيو حتى هما دي زيتوديون، هذوك اللي كيجيو صغير ولكن لانكونفينيون وهو كيكونوا كيخلصوا، كتجيهم القرايه غاليه، يعني كيخلصوا 75% بلوس كو لي كيبيكوا. يعني كطلع لهم قرايه غاليه. يعني شي واحد اللي كان غيجي اتيديون من الاحسن الا كان مثلا عنده شي واحد من لا فامي اللي يدير ليه دي ستاج ريمونيري ولا هذا، يكون عنده مثلا واحد 6 موا ولا 7 موا تاع يعني تاع اون ريمونيراسيون اللي هي ديكلاري لا سي ان اس اس وداكشي. من الاحسن يحط ليميغراسيون يتسنى واحد شويه يقرا في المغرب ولا هذا عاد يجي، لان غيتكرفس وغيتكرفس هو وغيتكرفس والديه. اما الا كانوا عنده والديه عندهم بزاف الامكانيات، هذاك بيان سور يقد يحرق الوقت ويجي يقرا هنايا سي ميو، ومن بعد ياخذ الوراقي ومن بعد يشوف. الاغلبيه تاع الدراري اللي يقراو هنايا كيدخلوا المغرب من بعد. دونك فوالا هادو هما النصائح اللي يمكن لينا نقول لكم. بالنسبه للناس اللي كيهضروا لونجلي مزيان، من الاحسن يمشيو لي بروفانس انغلوفون، لان هنا في الكيبيك كاين بزاف تاع لو راسيزم
والناس ما كيتعاملوش كوميم مزيان، ماشي بحال لي زانغلوفون. ils sont très très cool, très gentils, très cool، ما فيهم زعما ما كتحسش بلو راسيزم. دونك وبيان سور الواحد ملي كيقرا بلونجلي سي ميو. دونك الا كان الواحد يعني كوميم عنده واحد لي كونيسونس دو باز في لونجلي، ماشي بالضبط يهضر باغ كور، يقدر يمشي تما يتعلم. بحال في وينبيك كاينين دي سونتر اللي كيعلموا بيان سور لونجلي تري تري بيان، يعني من 8 heures du matin jusqu'à 4 heures تقريبا toute la semaine، و سي بري en charge par le gouvernement بلي فيديو بكلشي. يعني ça aide bien sûr les personnes. واخا تكون كتهضرش كاع لونجلي كتعلم، يعني 6 شهور تعلم تولي طير في لونجلي، خصوصا ملي كتكون عايش في واحد البلاصه، واحد لونفيرونمون اللي هو انغلوفون كلشي كيهضر بلونجلي. دونك سي بيان. دونك هادو هما النصائح اللي بغيت نعطي لخوتي المغاربه، خواتي المغاربه المغربيات. دونك سي سا. دونك فيت اتونسيون، ماشي غير بان يعني كنسمعوا كاين كريساج بزاف، كاين مثلا ما بقاش لا سيكوريتي ولا هذا، ولاو الناس كيسمحوا كيقولوا يلاه نمشيو لبرا. يعني واخا دي فوا اون فو فوير واحد لا رياليتي، كنتصادموا واحد لا رياليتي اخرى اللي هي صعيبه، اللي هي تري تري ديفيسيل. ما تحاولوش ما تاخذوش مسائل يعني بواحد البساطه. دونك لان كما قلت لكم قبيله، اون فوا كتدخلوا لهذا لو سيستيم هذا فوزيت بري. دونك خص الواحد الا كان بدا حياته في المغرب وعنده واحد لا كاليتي دو في اللي هي مزيانه و اون بون ستابيليتي، يحمد الله ويشكره، وما يصحابش بانه راه برا غيدير بلوس دارجون ولا نو نو نو. إيسي كتعيش مزيان، يعني كيكون عندك المسائل كلها، الماديات كلها يعني سهله، ماشي شي حاجه صعيبه. بحال الطوموبيلات رخاص، يمكن لك تجي النهار الاول تشري طوموبيل ب$1000 ولا هذا. لي زابارتمون رخاص، تقد كاع تلقى ابارتمون ب$600 للشهر، كبيره بور اون فامي. الماكله ما غالياش، ولكن الفلوس ما فيهمش البركه، كي بحال المغرب. دونك هذا هو الواقع تاع كندا وتاع الكيبيك. دونك فوالا، لا بروشين فيديو غندير لكم غنهضر لكم على حوايج اخرين من ناحيه تاع ليميغراسيون. دونك